السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله اليوم غادي نحضر معكم العصير ديال الحامض والخيار كيجي منعش وهكا غينفعكم في الشهر رمضان ان شاء الله. كيعطي واحد الكميه اللي هي ما شاء الله، وكما قلت لكم عصير خاطر وكيجي منعش ولذيذ بزاف، وهكا غيعجب الوليدات ديالكم، وهكا كيقوي المناعه. خليكم معنا فيديو باش نشوفوا المكونات والطريقه ديال التحضير. هنا ان شاء الله حاجتنا في هذا العصير هذا. عندي هنا واحد الخياره هكا قشرتها حيت ليها القشور ديالها، عندي الحامضه وحده حيت ليها القشور ديالها، وحده خليتها هكاك بالقشور ديالها، وعندي كذلك واحد الخياره بالقشور ديالها، يعني ما حيدش ليها القشور ديالها نهائيا، تكون هكا مغسوله مزيان. صافي هنايا عندي 6 كيسان ديال السكر سنيده، وعندي 2 اطرو ديال الماء. اول حاجه غادي ناخذ الحامضه اللي حيت ليها القشور ديالها، غادي نقطعها دوائر، وغادي نحيد ليها داك العلف ديالها هكا باش ما يجيناش هكا العصير مر. غادي نحيدو لها داك العظومه. فبالنسبه لهذا العصير هذا كيجي لذيذ وكيجي صحي، وكذلك غيعجبكم حيت كيعطي واحد الكميه اللي هي كثيره، وكذلك فيه سيترون اللي هكا كيقوي المناعه في هذه الفتره هذه. وكذلك ان شاء الله في رمضان ان شاء الله غينفعكم بزاف، يعني هكا كنبغيو شي حاجه بحال هاد العصائر هادو في رمضان ان شاء الله. صافي هنايا كما كتشوفوا كنحاول انني نحيد كاع دوك العظومه اللي كاينين في هاد الحامضه هذه ونقطعها طريفات. هنايا جبت هذه اللي فيها القشره ديالها، غادي نقطعها دوائر مع القشره ديالها، وغادي نحيد ليها حتى هي دوك العظومه. كنحيد ليها العظومه وكنقطعها طريفات صغار هكا باش هكا تسهل علينا الطحن في مولينكس. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما قطعتها غادي نحطها في الكاس ديال مولينكس، وغادي ناخذ واحد الاطرو ديال الماء وهي باش غادي نعصر هذا الحامض هذا، واطرو الاخر غادي نعصر به الخيار، يعني كل اطرو غنعصر به فاكهه. صافي هنايا كما كتشوفوا درت هذا الحامض هذا كيتعصر مزيان. غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفيه كما كتشوفوا. وبالنسبه لهاد اللبابه هذه ولا هاد العلف هذا اللي باقي فغادي ناخذه وغادي نعاود ليه في مولينكس مع داك الماء، غادي نعاود نضيف الماء ونعصر مزيان حتى كيعطينا ديك الكميه ديال العصير ديال السيترون. غادي نعاود نضيف الماء، وكذلك بطبيعه الحال غادي نعاود انني نطحنو في الطحانه باش هكا ناخذ ديك الكميه ديال السيترون اللي فيه. صافي غادي نعاود نصفيه وصافي هنا كما كتشوفوا. صافي غادي ناخذ بالنسبه للسكر سنيده فديروا على حسب الذوق، يعني كديروا من 6 حتى 5 ديال المعالق ديال السكر سنيده على حسب الذوق. هنايا غادي ناخذ هاد الخياره هذه اللي بالقشور ديالها. بطبيعه الحال الخياره كتكون معقمه بالخل وكتكون مغسوله مزيان في هاد الفتره هذه. غادي ناخذها بالقشور ديالها وغادي نضيف ليها الماء وغادي نطحنها مزيان في الطحانه. هنايا كما كتشوفوا البنات فانا هنايا درتها هكا باش تصفى. صافي وغادي ناخذ هذا المقدار هذا ديال الخيار. صافي غادي نخلطو مع خياره وحده اللي هنايا حيت ليها القشور ديالها، غادي نضيف ليها الماء. صافي وغادي نعصر حتى نعصر هذه الكميه كامله ديال الخيار ان شاء الله، وغادي نكبو هنايا في هذا المولينكس.
صافي هنا كما كتشوفوا درت السكر غادي نخلطنا، فكيجي على هذا الشكل هذا، كيجي عصير خاطر ومنعش وكيتقدم هكا بارد. ان شاء الله هذا العصير هذا ديال الحامض والخيار كيعطي واحد النكهه اللي غزاله، كيجيو هكا مواتيين. كنصحكم تجربوه. بسلام عليكم.